ناي بقدامي دي قربه حصر بلا بريفينغ وي دما تنتانه ينيرو بزعبا قانيو ناي لوم معلت دما خم نبره مبصعنا كلاتنا تي اب قانيو نبره تمكروتات بيرسونال خون خل وي دما كنبلو ندلي بخا ولا فاني فاكت نبعلون حدا ارستي بزعبا قانيو كسا كندي حنت ختماسي اب حنت ختما نابنات نا امريكا تاد معبلت كتما خم تدبلنا يسي كوفي لاس بحصر وي بفينس ازيد توحس منادق اوشت اسمراسي كوفي لاني رافت اوانت نبلالنا مالتي سلازي افتشعو غزي نبره خبرتاتنا ابز ساعات زخاني اتمعق ابسي ترف ديموليشد كوين وي دما فصم اني دولو نايشعو غزي خبرتات انتاي كخون يخيل وي دما رخيبنا نبرنا مزلل بايتاسني بتخكل دي ابز دلنايو درجه كودقنا زغبو نيرو وي دما نابي درجه ازليلو خبق عنا دغبو دبل حسابي حجه حيزه مصي دلخو مخنياتو قانيو اتدعابيت بيك وي اب طرز بصي حلو نبره لوكالس بتعميم هاير دغبرو نيرو ولا كو ازي نا انتليجنس سنتر مخنياتو خمت دبلنايو ناي مبراقاوي ناي معراباو دنبد بحال وي دما تديساوي ات تاينان بلو ريبرالاو دخون عندتات ازي برقيق منغدي دسللولو نبرو نحدحدوم دساليلو وي دسللولو نبرو اوان سلا دخونه بازي صنوع ناي سكيورتي وي دما ازي صنوع دخونه ناي صتا محورات يدحلو نيرو امريكاوان ناي سليا ابالات نسمر خموص خلو نيرو علالات عبيت دحلولنا مالتي فتغزيتي كم ناي ويزر فوركاسترز انجينيرز قلد بالمعركة توهيبوهم يو نسمر دقاتو نيروم وينا يحلف توهيبوهم فيزا نايكم أهريمم بيحلف نقانيو دقاتو نورو أبتك زيت نبرا مسحق علالات كعلو لخا خلو حجي وبوا أسمر دقازوم كلهم ويزر فوركاسترز اندا تقبلت أمريكوانسي أخيلو انتن مايناس زي اندين ناي سننا حملة دبحال نيرو قرباي مطوان انديهم قلد دبحال علالات نيرو شعبلوهم بهم حجي نفس وكف سب نقانيو كأتخلو اتاتهم صوت راي نعبنت موغوغو غوت تقوين غوتي وات كونتاتر دعر تقوين خمو جنريتر سايد قبر تقوين سرحو غيرو افتا تدليو ذات واي كومباكتد نفس وكف روم تداري انايو باس بيستوس بدلدل حصور بدلدل منادق حدا خاب تحت الدمص اختسم علو داي تخيل وي افتحان تخفل دولو سب انتاي يسرحهم دولو بخطريلو داي تخيل صنع دخونه ديم وي دما بدبان كستاتي دولو تريتو اوشتي سب دما دومصو غيري وص نيرو ابتي هوبي دبحال جن وي مزناغع نطفتات امريكاوان بفلاي مس زمدنا مس دفطرولم اوالد نيرن باركنات تحزوان أوداتون بوالد دموت اليوم بخال مسارحتهم دفلتهم عدلات يخفت لهم نيرومي مساعتهم افتحوا بيخساتفو حجة تطبق نقرم تاي نير البحل بوليتيكا أبطاولا أيل علونيا كاب سرح وطاي مانيا سوفيت يونيون مانيا أمريكا انتاي قبرالو أتاي سرحهم ناي سرح زعبا أيل لعلني بتعمي بحقوس منفس بسبورتاو دخون ونيهم دتسعوت نيروم يبحل نابند تو باسكت بول كورت after جزيتي دهانو صوناي مصاوتناي باسكت بول اب ايست افريكا تقدامين بعينوتو دتفلين معبل درجه ينيرو هجوز مصاوت باسكت بول ني ايرتراوانون ازيو اب باسكت بول تمستو خحضرون اب درجو دما بفلاي تقدمنا صنت نبرفت مجمرتنا صنتون اب باسكت بول نطفات وي دماني ون حديروم كم دصاوت دغبروم تني امريكا ناي باسكت بول كورت مهناطن اتني امريكا متتتاوناتن مالتي كاله اتني غولف نبلو نبعلو غولف مصاوتي هاني صوم نيروم كم مزناغ ادما ولا لوكالس حويسو مصاوتلو نيروم مخنياتو ببزحي من صدرا بيتهم كاب 5000 حساب 6000 عامه مهرت صورها ب 5000 ساعه 6000 قطر سبات نيروم
عبد وصلو أبشحن شعات مئتين أبريل 77 كأني ناب 34 سبت أريم نيرم أوت أم كأني نوت أيبلنا ألنا أيبولو نخيد ألنا أيبولو مفانو بارت أي سرعو بسالحتا وصيم next day كا like other normal day نيرا مالتي إذا خنبل كلنا جن أوشت كم تحجاجز تدسلت أنوام certificate إندهابو سرحتنياتات locals بوسحت نيرم تقص يرم تصرح إذا دم ببموي نناتهم سكيلات ريم أبدي تفل عليه بوتاتنا إرتران إثيوبيان تكالاتنا يقولكم كفيتهم كقولقلو دجمرو نهزبو حداتا يكونوا نعم سمعني رح حدا جزء ناي أسمراتي بمعكل وانا شماقل لسب أي حد شما مرسعية مع الخسوري مس غازيت أنيا يوناس عبد قبرو ونبارو ناي تمكرو أبي تماهيركم وداء خمزة دبلنا ناي مع الراي راديو ناي تكنيك المسبولهم كابلوس أنجلوس يونيفرسيتي سيرتيفيكيت وسيداي لهم لوس أنجلوس كيتكم تماهيركم يلوم بتمستو نو بكورسبوندنس أمريكاوان بناي رحق تمرت أم هيروميني إذا حاجة موياي بوزح كال موياتات كوم أدو تمهارو إرتراوان الساتو مناي حمقن هني تأمل يوم نايول كتكالاتها مخفات مالتيو كال علالات والنيرو نا أبنت أموسكو حت شود بلسي أبردي مرينا ويك أنيو كوينو ممحركا دبلوم أمريكاوان انتاي كايدالو انتاي يقبرالو كاو دخول نجار يلن بحال نيرو كباب زخون كان أمريكا كباب زخون صار خب أمريكا خون كخب حنت فيلاجنا حنت فيلاج كدول سي كابس مرا خون كاس نموم كدول يقلل بحالو لساعات نيرو أفتي تيليكومنيكيشن أدمعنت مالتي تدقرم نجار ميل نبلوز بوستاسي كابس مرا أمريكا كل أخي سلت نيرو كاب أمريكا حدا جافنا بحدا جاف ويدما كاب الدسابة نابس مرا دمت دبدابي يدونغن يرخاب كابس مرا أنا أمريكا دبت أزيفت عند خونه ناي بوستا أقول نيرو سلازفت جزيتنا برد نقص هاي لسلاسة بتعمي خمزي بإمباراس الجبرون يرز عين السيتويشن مزناق عبوتاتات زخصا حجي أو وشت معسكر تهاني تصدر لها معسكر وطائي مسعس عبوتاتات نايشعنا برك قدي تمفنو نبرت مدبر تلفجن كانو نبلا خبك أنيو ستايلات ناي موسيقى ديتينغ نبعلون ناي دك انستيو بمعمل جباب እዞም ወታደራት እዚኦም ወይ ድማ ናይ ኢንተለጀንስ ሓለፍቲ ወይ ድማ ሰብ ሞያ ኢንጂነራት ክኾኑ ይኽእሉ ካብ ኣሜሪካ ሒዞም መድመፁ ስልጣኔታት ወላ ኳፍት ናይ ስለያ መርበብን ኢንተለጀንስ ከሰልጥኑ ኣዝዩ ተኣፋፊ ብምንባሩን ሃገራዊ ምስጢር ብምዃኑን ከካፍሉ ወይ ድማ እንታይ ይሰርሑ ኣለዉ ክነግሩ ኣዝዩ ከቢድ ገበን ይምበር ኣፍቲ ሆቢታት ወይ መዘናግዒ ክፋላት ግን ሎካልስ ብጣዕሚ ኣሳቲፎም እዮም መደበር ቃኘው ንኽትኣቱ ብደኣምነካ ሰብ ይሕለፍ ተዋሂብካ ንድኾነ ኣክቲቪቲ ተፈቲሽካ ብኣዝዩ ፅኑዕ ድኾነ 2-3 ፖርታታት ሓሊፍካ ኢኻ ተኣቱ ነርካ ነዚ ዕድላት እዚ ድረኸቡ ኤርትራውያን ከኣኒ ድሓር ብዙሕ ደይተደፍኣሉ ግን ብዙሕ ድኾነ ናይ ሆቢ ወይ ድማ ናይ ምዝንጋዕ ኣክቲቪቲታት ምስ ኣሜሪካውያን ተቋዲሶም እዮም ምኽንያቱ ድሓንስኪ 1942 ኣትዮም ኣለዉ ንበሎም ንጡፋት ከዓ 1953 ነይሮም ንበሎ ክሳዕ 77 ደሎ እዋን ቀሊል ኣይኮነን 25 ፕላስ ኾነልና ኣሎ ማለት እዩ 25 ፕላስ ኣሜሪካውያን ድተፈላለየት ቦጠሎን ሮቴት እንዳገበረት ድተፈላለየ ተሞክሮ ደለዎም ህዝቢ ወይ ወታደራት ሰራሕተኛታት ኢንጂነራት ይመፁ ተደኣ ነይሮም ኣብ ሎካልስ ከኣኒ እንታይ ተሞክሮ
ወይ ስልጣን ካፊሎም ከይዶም ካፍቲ ደረጃት ኸዝደለና የዲና ክንወድቕ ድግባአና ነይሩ ወይሲ ከም ስቴፒንግ ዞን መዝለል ባይታ ተጠቂምና ኣብ ካልእ ደረጃ ኢና ክንበጽሕ ወይ ክንዓቢ ነይርና እቲ ነጥቢ ከም ንሪኦ ዘለና ሕጂ ኢትስ ኦልሬዲ ካብ ቃኘው እዝንትን መደበር ነይርና እዝን ላዳርን ሳተላይታትን ነይርዎ ከምዚ ዓይነት ሃብ ናይ ቴክኖሎጂ ኣብቲ ግዜት ነይሩ ኢልካ ክትእምነሉ ሰብ ኣብደይ ትኽእል ሓደ ናይ ጎስት ሃውስ ወይ ጎስት ታውን እዩ ተቐይሩ ምናልባቶም መንግስታት ነናቶም ድህብዎ ምኽንያታት ክህልዎም ይኽእል ብዙሕ ሰብ ታይደልዓላ ሕጂ ንምንታይ ከም መስሕብ ናይ ቱሪስት ወይ ቱሪስት ኣትራክሽን ደይንጥቀመሉ ነቲ መደበር ኣሜሪካውያን ተሓቲትካዮም ናይ ዝሑል ኩናት ነበረ በስተኳሻት ይስልዩን ጸናጸኑን ከም ድነበሩ ክፍለጠሎምን ኣይደልዩን እዮም ከቢድ ምስጢር ኣብ ውሽጦም እዚ ነገር ድማ ረቪል ክኸውን ወይ ድማ ንደገ ንግዳም ክወፅእ ቱሪስት መፅኦም ዛ አንቴና እዚኣ ዳ ናበይ ትውንጨፍ ነይራ እዚኣ ዳ ናይ ምንታይ መስቀሊታ ነይራ እዚኣ ዳ ካበይ ሓበሬታ ትጨው ነይራ ዓይነት ሕቶታት ክትምልሱ ኣይደልዩኻን እዮም ሓደ ዲሶሌት ኮይኑ ተረሲዑ ነቲ ኢኩዊፕመንት ጠዋዕ ዓቢሎም ሕምትልትል ኣቢሎም እዮም ወፅኦም ምናልባት ታይ ዕላላት ኣሎ እቶም ኣብ ሽዑ ነበሩ ቦጠሎንታት ኣብ ኣሜሪካ ከምዚ ናይ ንሕና ሰብ ኣስመራ ኢልና ንራኸቦ ከምኡ እሳቶም ድማ መራኸቢታት ነይርዎም ቶም ኣብ ቀኘው ደሰልጦኑ ድበሃል ብዙሕ ደየ ፃረኽዎ ግን ካብ ፅሑፋት ቀድም ድረኸብክዎ ዕላላት ኣለኒ ወይ ደንበብክዎ ማለት እዩ ፓርቲ ነይርዎም ኣብ ኣሜሪካ መብዛሕትኦም ድሕሪ 2010 ገጾም ተጓዲሎም ሞይቶም እዮም ግን ይራኸቡ ነይሮም ክሳብ ዝሓፂር ግዜ ፓርቲ ነይርዎም ወይ ድማ መራኸቢ ኣጋጣሚታት ፈጢሮም የማስዩ ነይሮም ኣሳእል ድማ ኣለዎም ይድበሃል ናይ ሸዑ ነበረ ስለዚ እቲ መንግስትናውን ተሓቲትካዮ ሕጂ መእለይ ስንኩላንን ካልእ ብዙሕ ባህ ደየብል ምስ ገበ እንድተኣሳሰር ብዙሕ ነገራት ድፍጸሞ ቦታ እዩ ስለዚ እቲ ነገር እቲ ድማ ኩምራ መኻይን ናይ ደርጊ በቲ ሕቁኡ ተጓሒፈን ኣለዋ ንኽትሪኦውን ንቱሪስት ክስሕብ ኣይኮነን ኣብኡ ድጸንሕ ሰብ እውን ከም ንፈልጦ ብዙሕ ደምዝነካ እምበር ነቲ ሃገር ደምዝና ነቲ ሰብ ኣይኮንኩን ግን ነቲ ሃገር ደምዝና እምበር ደነይቲ ዓይነት ናይ መስሕብ ቱሪስት እውን ኣይኮነን ሓላፍነት ወሲዱ እውን ክሰርሐሉ ድብገስ ሰብ የለን እንተ ተበጊሱ እውን እታ ድረኽቦ ይፈልጣ እዚ እታት እቲ ናይ ቃኘው እንዳተቐባበልና ንቕፅሎ በብወገንና ድህልወና ተመክሮፍቲ ቃኘው ማለት እዩ እዚአን ሕጂ ውሕዳት ኣክቲቪቲታት እየ ጠቒሰ ደለኹ ናይ ቮሊቦል ክትብል ትኽእል ባስኬትቦል ክትብል ትኽእል ጎልፍ ክትብል ትኽእል ብዙሕ ነገራት እዮም ኣተኣታት እዮም ነፍሲ ወከፍ ሰብ ከዓኒ ነናቱ ተመክሮ ፋክት ስለ ዝኾነ ንፅባሕ ንኮ ንሕና ናብ ደቅና ደቅና ነውርሶ ንዖም ብዳሃንፅ መንገዲ ስለ ዝኾነ ተመክሮና እንዳተቐባበልና ኸነከፋፍል ኢና ወይ ክንካፈል ኢና ማለት እዩ ኩሉ ግዜ ግን ትላዓላ ርእስትላ ቃኘው ክንብል ከለናስ ንምንታይ እዩ ኣብ 1970 ኢሳያስ ኣፈወርቂ ብናይ ሽዑ ናይ ደቀ ምሓር ማሕዳር ነበረ ተስፋ ሚካኤል ጌርጊስ ወይ ከም ተስፋ ሚካኤል ጆርጆ ይፍለጥ ወይ ወዲ ጆርጆ ፍለጥ 1993 ብኣሳሲኔሽን ኣብ ለካቲት ገጹ ይመስለኒ ኣብ ኣፍ ደገ መንበሩ ገዝኡ ድተቐተለ ንምንታይ ተስፋ ሚካኤል ጆርጆ ብድብያ ተቐቲሉ ኣብ 93 ዓመተ ምህረት ንምንታይ ከ እቲ ኢሳያስ ኣፈወርቂ ተስፋ ሚካኤል ጆርጆ ከም ደላላይ ኮይኑ ሒዝዎስ ንቃኘው ኣትዩ ይበሃል ግን ክቃላዕ ደይ ተደለየ ኢሳያስ ከኣባል ሲአይኤ ነይሩ ድዩ ወይ ድማ ኣባል ናይቲ ናይ መርበብ ስለያሲ ነይሩ ድዩ መምራሕ ተዋሂብዎ ድዩ ንሜዳ ወፂዩ ወይ ስኒ ንጥቕሙ ክብል ነታ ቅያዳ ልዓማ ትበሃል መጥፍኢ ብረት ንኽረክብ ኢሉ ቲትፎርታት ክፃወት ኢሉ ኢና ውኣትዩ
أفاك تتثني جبتتات نابي قوتي خمرحنا بوزح ديتا تنكفى أزيت أفافر استي ننحد حدو خم ديقاج أو غيركا بريكونسليشن إن داسانخا بسرع من قدي بعند جيزي ويد ما كرونولوجيكالي سريع كاخت قمطو كبيد كواتر خونه بدل كامن شتات ندانا ببكان بعبي إدما تسفى ميكائيل جورجو دي صحافة ويد ما دقورو قدم ابناي ماساوا سيمبوزيوم دبحل دقالو امستير نيرو وبلو دحارون مسالينات بحال مغازين بإثيوبيا ايدنو سالينا ديا صورتا غي ارموني بصحف دبر كوتو نيرو بدحريا اونت مقتلتو كايدو سلاز خشف اند تدلي مستير انتايو نيرو دبل بوزح حساب حسابو دهبولو جن اون شبت دايت رخبو أبهلاي تاي كسب على الجوداي أبا قويلا بعلو دي تزاربولو إزبالة إتبالة ودي جورجو زت حفة بهيلكا دي تأخخ بتاريخي بوزح تساتف نيرم وعلى دقيات ولد حنس وعلى ما حدار نبرة أسرات كاسا تسفانك الجورجو كم ميداون نعود فول طبعا تولد إيوب حتى مريم من يزناي يمين تقتل دحر سولومون دحارون كوميتات دفولت تباهيلهم بساعته بمقان جيزه طفو سبات الله تباهيلهم بزح يزربلهم انيو ستيشن حجي بزح تاريخ حقيقة دلا جنك عدي تعبت تاريخ كوت دي تدلي تاريخ جنك اب تاريخ ام زاني زخونه مستير حقيقة دلا ناي صباح سنبت سبات بلنا اب ناي صباح سنبت مدبنا بتنتانا نعو كنريو خنفتنينا مايك نخالق سب كحلفه يغني لي يا ثانك يو يوني ناي بحقي بتمسطو إنا كنسمعك صنيحنا بزح تنا بزح متنكافكا ازيو كنحاسب بكل أنفتو خنريو أبقيسكانا الله مالتيو أبقانيو كقبار زتدلي تاريخ كمزلو سلازي صحاتنا إنا نز نجر نز مدبزي نسرق دلنا مالتيو سلازي نفس وكفنا نبرابر دكيسنا لنا نتس حنقولنا نبرابرو يمان صقام نتأمت كلمتن دحريتن نستوهل ماني تقانا دلو ماني خنزي تاريخ زقبر زحسب زلو CIA أمريكا قانيو تسفى ميكائيل جورجو نخلنا نسكخنا نطابقا نفتن نطابقا أو قال خبربر زلو حدا مرز خبها لك عليو أو نركبينا مسجزي بزحون الزاربينا الزاربون كموت يوم تاريخ كام استفلت تاريخ كافلت كاخا نقدمي تغيد مغنياتو تاريخ حماق تاريخ الله صبوق تاريخ الله جوجي تاريخ الله قنع تاريخ الله سلازي نتحماقن جوجين نصقام قديفكا نتقنعن ابنتاون نقدميت نمخاد درعت قبرو كابوت بقس مزلي لبايتات قبرو سلازي نمنتايام تاريخ زبتنتن دلو نمنتايام دحري دملس زلو دبل سباي ساننيو علامه لنا مننت كامس فلت قايخا مننت مصايخا انتاي كخون كم زلو توسن ويدما تمازن اذا حق زفليتنا نخيد لنا ناي بحقي كلاتكم ابزي كونتريبيوت تقبروا زلهم ابز تاريخ زي التاريخ زي كسند حاجزكم توفي زلهم كنا مسكنكم نفتو كتملوا وقت قصلوا ناي بحقي نمحصن علنا سلازي حدا نجر تدربينا للو معنتي بحاونا يوني كان حاسبولو سلازي ناي بحقي ابتي قانيو بزح نجر كم تجبره بزح نجر ناي معباله نجر كم استرأه ابنت
ተዋሂብና ኣሎ ኢን ዲቴይል ብሰፊሑ ክቕፅል ምዃኑ ክንነግር ንፈቱ ኣብ ናይ ቃኘው ጥራሕ ኣይኮነን ከዓ ሓፈሻዊ ኢና ክንቅፅል